انا وراك. شي وجدة الفطور ما شاء الله. لا لا حلو نسبيا. خليك تصور خرجي انا ناكل بوحدي. هات يا بشار خذ. شكرا. حط. فلسطين لانه خصو هو هنا في الداخل. اين هو؟ هنا هو مكتوب دار الثقافة. نعم رأيتها. حمزة بسرعة يحكي لي. مش هقدر اشتغلها عايشة، مش هقدر اشتغلها، قلت لهم Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt auf Avenue Mohammed V verlassen. باش كتهضر هادي؟ بيتو بيتو بيتو. شار عطاني الشكاره الثقيلة عذبني شوف، ولكن فيها كاميرا ناضيه هو كيصور. بشار شو كدير؟ سنلتقط بعض الصور فين غادي؟ طلع الفوقي. سنلتقط بعض الصور الجميلة بهذه الكاميرا الجذابة. أختا نمشيو ليه للجردة باش يبان لك المنظر كي داير. الكاميرا ديالو قدا ثقيلة. منظر خرافي حقيقة. منظر خرافي للغروب، منظر خرافي. سأريكم المنظر من هون. منظر خرافي. قال لي بشار راه هو مورايا راه شو، قال لي اطلع الفوق باش نصورك، وانا طالع انا طلعت في الدروج وانا طلع نمشي لديك البلاصة باش يصورني مع داك الجامع راه هو، ونحط لكم شي تصاور في انستغرام. المهم حنايا في ازرو كنعيشوا اللحظة على حقها وطريقها. المهم عنده واحد الكاميرا راضية، شوف هو يوجد لي دابا الكاميرا يصورني. بشار بشار سيجبد الكاميرا. شوف كاميرا، شوف اول مرة ارى كاميرا بشار. وسيلتقط لي بعد الصور. كاميرا عندك ناضيه. شو هو مسجد بطبيعة الحال. واثق من نفسه. مسجد في ازرو داير بحال المسجد اللي كاين في كازا. شوف البناية كي دايرة. شوف انا نوريكم نقلب لكم كاميرا. يعني شي حاجة زوينة بزاف. انا نوريكم هذا المنظر الزوين. لا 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 لا. كنا هابطين من الجبل، ما عرفت شكون اللي نسى الطربوش دي واحد الصباط ديالو مسكين، شوف هو فين مخليه. شي شو عافاكم اللي قاعد الصباط ما يديش المولا، راه يقدر يكون طلع للجبل ويرجع. وقيلا نسى شي واحد صباطو اللي لاحت. ان شاء الله واحد المنظر واو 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 واو، انا نوريكم منظر خرافي. لا منظر جميل، منظر جميل، منظر جميل. منظر خرافي صراحة. سنصعد إلى جبل جميل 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 ديال أزرو، هي الشميشة، ونطلعوا الفوق. سنصعد إلى قمة الجبل. لم شي كنعقل على الجبل ديال اللي كاين في تطوان، كان معايا عصام في طنجة je pense. تفكرت هادشي خرا. منظر اكثر من روعه، اكثر منظر تقدر تشوفو ناضي في ازرو، هاد البلايص الزوينة كما كتشوفوا. وهنا المنظر الساحر. Rechts abbiegen على اليمين. Rechts abbiegen على اليمين. Rechts يعني right. Right. Links. فاش تحبس شنو غتقول لك؟ Ziel erreicht. تيغي الحجار كيف دابا غادي؟ اين هو شوف وضع الحجار. Links abbiegen. غنتعلم الالمانية ما هذا مصبح هو كيهضر. او يقول لك دابا شي حاجة، يقول لك rechts abbiegen not rechts abbiegen. المانية ياك. قول شي حاجة، يلا كنستناوك ايها الجهاز. الجبل فوق ويا ليلي خرجوا لنا الخنازير البرية. واش تهضرش معاهم؟ من منظر رائع خلاب جذاب، يا للروعه. شنو هذا؟ جول. لاحظت اني بدات اصرخ قليلا. شنو هذا؟ بدأت تشد الفران على غفلة، على غفلة من أمرنا. هنا فقرة القص. كاين شبه ياك، يعني شبه البعض، شبه قريب جدا. مطار عبر إفران ابن الصميم المطار. كيف تشدش فيا اخويا؟ خاف الاخر. شو الاخر فيك؟ هذا كون ينزل عليك. خذ عطيك، خذ عطيك. انا عطيك. صور لك. هاك. شوف هذا الصغيور هذا. حتى ياكل هو ياكل. اعطيك ولا عندك؟ اشغال. موطر ناضيين فاتوني. علاش ما تسبقهمش؟ بغيت نشوفهم. البلاصة جيت ليها وكليت فيها، الشعور ديالي ما يخذلنيش. جينا لهاد البلاصة كنا في جمعية لا ادري ما اسمها، المهم جينا هاد البلاصة الخطة الطرقيه لافران، يعني ديال الكيران هادي je pense على ما اعتقد. انه الطاكسيات هنا عندهم طاكسيات خضر خضر خضر. صور المنظر دابا الشمس شحال بزاف الشمس. صورت هذاك اليوم وكان عين ام ربيع ناس الاتاي. كنتي تشعل فينا ديال النهار الاخر. كنتي تشعل فينا لقيتي البوطه الدخان. يا ربي مع من عايشين. شنو هذا؟ شاهد معي أقوى سحر في العالم. المهم هنا هكذا عادي، ولكن الغريب في الأمر هو المصباح اللي وراي، يعني بلمسة زر بلا. أريد أن أريكم بعض الأشياء الرائعة هنا. بعض الأشياء الرائعة. تودعت؟ لم أتوقع. ولا كل فكرة ولا رحت. أنا أعمل فيديو على ما أظن. الله أكبر. هنا هنا أيضا بعض الأشياء الرائعة. سريع قوة النينجا. غادي تفرجت لواحد الفيلم قديم كانوا كيديروا بحال هادو، كيسميوهم الترياق. هذا سلاحي الخاص المميز. وهذه الطنجية المغربية المراكشية. وهنا بعض ال décoration الرائع. وهنا الزيتون والحار. حسنا نسيت شيء ما. هنا أظن إنه هذا وهذا. انظروا ماذا يكتب فيه. إنه love you، يعني أحبكم أنتم، love you so much. وأخيرا هذه والتلفاز الكبيرة. نهاية النشرة، إلى اللقاء. أو maps بوحدها أو كاين بزاف. بسم الله الله أكبر، سبحان الله سخر لنا وإنا إلى ربنا المنقلبون. اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي.